أنا اسمي ناريمان وفي الدار كامل يعيطوا لي نانو. أنا طفلة عادية نقرا في la fac ونحب بزاف نطيب باش نفرح الناس اللي عزاز عليا. Bon، كي نقول لكم نحب نطيب ça veut pas dire نعرف، mais نقدروا نقولوا نسلكها. بصح وشنو عندي une arme secrète، سلاح سري، ماني العزيزة. ماني spécialiste في الطياب، surtout في les gâteaux، la pâtisserie. عندها كامل les bons gestes و les astuces اللي كي نتبعوهم sûr la recette تجي بنينه. نقول لكم حاجة، حنا في زوج رانا دايرين حاله في الكوزينة، واش من فريزه واش من brioche، recette au citron. تبعونا رايحين نوريكم كلش. ماني واش راكي بنتي؟ Ça va، وانتيا؟ سخانه تقتل برا. على بها راني نشوف فيك عيانه وحناك مطنجرين. اه Déjà بديتي طيبي؟ ايه، راني نعاون في يمك يا بنتي، نوجد لها هكذاك باش يجيها كي دوزن يجيها كلش ساهل. سمحي لي ماني. الو، ça va انتيا؟ سخانه شفتي؟ لا لا، ما نسيناش ما نسيناش. صح، ومن بعد ياك ما نسيتيش ماني يوم ناكلو عند دار كنزه؟ ايه، ما نسيتش يا بنتي. بصح شنو، ما نروحوش يدينا فارغين؟ لا لا، عيب. شنو نديرو؟ انا خممت، راهي السخانه تقتل، قلت ندير une glace à la fraise. واش تقولي؟ والله وقتها. هيا. نحط حوايجي ونجي. ايه روحي. شوفي ماني، باش نربحوا الوقت نقراو les ingrédients direct من la tablette. Alors لهاد la recette رايحين نحتاجو 150 غرام تاع le lait concentré sucré Gloria. رايحين نحتاجو 200 مليلتر تاع la crème fraîche liquide. Complète. 4 حبات بيض، بصح نوتيليزيو غير le jaune. صح. راح نحتاجو 10 غرام تاع le sucre vanillé. Bon، هادو تاع la crème. دوكا pour la compote نحتاجو bon les fraises اللي نص راح نقسموهم نديروهم في la crème ونص نديروهم في la compote. D'accord. و 10 غرام تاع le sucre roux. Oui. 150 مليلتر تاع الماء. وحبه قارص باش نديروها فوق les fraises. Voilà، نعصروها فوق الفريزه. نبداو. الصحة، نبداو بنتي، يلا. بسم الله. هاي كاش نبداو دابا؟ رايحين نبداو ب la compote. Alors ماني نبداو نقسمو في les fraises. نحطو يا حيت ما لازم تشحي شوية. ها Voilà. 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 هاكي. دوكا خلاص. نديروهم الكاسرونه. هيا ديري هذه. علاه نوتيليزي هذه؟ معليش حنونه، تحبي ديريهم هكذاك بيديك. ها هاكي هايك. بيدي خير. ديري على ضربه هكذا. ها نعاونك. Voilà. عطيني هادي. دوكا عطيني le sucre roux. Voilà. حركي بشوية. عطيني حبه قارص. D'accord. خلاص. عصري هكذا، جيبي. انتي ما عندكش الفرصة. انا العجوزة عندي فرصة. الله يبارك عليك. Voilà. نوجد لك ال mixeur. هاوك. بسم الله. كاين مغرفة، دوك نجيب لك. هاكي سناي وين راهي؟ ها oui، هاكي spatule، voilà. ها ما تخافيش، كبي كبي. ها بالك سخون. ها هكذا يا الخوافه، خوافه منا الخوافه. قولي هكذا، كبي كلش على ضربه. voilà voilà. ها نحي هادي. صح ماني درتي انتي كلش. يلزم نعاونك. ها قالك المعاونه تغلب السبع يا بنتي. دركا نتوما اللي راكم تشوفوا فينا، اذا عدتوا تحبوا le goût تاع النعناع تقدروا ديروا زوج وريقات في ال mixeur وتكملوا تميكسي. Bon، la compote في الفريغو. كنديروا la crème. هيا دوك نبداو la crème anglaise. لا ايه انا نفقس لك البيت. ميرسي ماري. ديروا الماء. عندي عطيت لك مغرفه. ندير 6. 6 ايه. مسكينة. ها 4. لا دوكا نزيد سكر vanillé. هادو انا نضربهم لك. ميرسي ماني. دوكا خلطي مليح. لا جوج نص النار. هاي جيتك. لازم لا لا دوك نعمل كلشي داخل. Voilà. دوكا ماني كي نكملو ايه نروحو نطلعو la crème. ماني دوكا نطلعو la crème. طلعيها. نطلع لها هنايا صح. خلينا نديرها. غاوليها باش طلعيها. هاي هكا. ايه عييت. هاي طلعت. ها هكا. انا نوسيك les fraises. ديريهم نقصو شوية. نزيدو دوكا شوية fraise، la compote تاع la fraise. ايه وتزيدي ومن بعد عاد نخلطها. نديرهم لك بين ثلاثة هادو. هكذا. شتي. خلطي بشوية. نرمي لك هادي les fraises. صح. voilà، هكذا خلطي بشوية. Ça va؟ Oui، ça va. جبدي منه، voilà. دوكا تشوفي هادي. خلي la spatule هنا. لا. راح تخدمي بها من بعد. دوكا هادي هنا. نبدا. دوكا نخلطو كامل هكذا. شتي الشاطرة، روحي هكذا باش تمشي هكذا. Le tour du monde. ايه، باش تخلط مليح. خلاص هكا. ايه، le moule نحي هذه منا. دركا كيفاش راح ندير؟ Alors بسم الله. Ça va هكذا. نديروها كاع. إيه. من بعد ماشي من بعد في الوسط. آه، لا. ندير. ايه، تجوزيها هكذا، طلعيها شوية منها هكذا. تشد. Voilà، ايه تشد، شو راكي تبني. Voilà، ما طلعيش حتى للفوق، هكذاك هكذا. دركا ندير هادي في الوسط. ولا تزيدي لها، جاب لي ربي تزيدي لها. لا. لا، لا، تزيدي لها شويه، جاب لي ربي. شوفي انتيا. انتي تعرفي خير مني ماني. ايه، بصح انت اللي، voilà. دركا هادي ديريها هكذا هنا في قلبها هكذا. ديري في قلبها، voilà، هاد الفريزه، voilà، هذا بتطلع واقي. زيدي ديري شوية هنا هكذاك، طمني ب la spatule هكذا. Voilà، كي درتي بزاف من هنايا. ان شاء الله. هكا. هاي بنتي الشاطره دارتها، ها. Voilà، encore زيدي سقينيها وعطيني هاد. هكا ماني. هاي، عطيني هذا، نرفدو منا. دوكا نحطوها في ال congélateur pendant 6 heures. يا طفله، la glace دوق الدوب. ما يدوبش ماني، يسكنوا هنايا برك. حسني نصبر انا تاني. Voilà، يلا. يه. انا نسبق. ما تنساوش نتوما لا راكم تشوفوا فينا تروحوا sur la page Facebook recettes Nestlé Gloria وتشاركونا في le concours حيت تربحوا les cadeaux. يا عيانه، قلت لك يا عيانه.